وداعا سعودية الحبيبة، وداعا يا أرض الطيبين، وداعا يا ضابط الوحي ومنام الرسالة. جئتك وكل فرحة وسعادة، وأنا أغادرك والحزن يملأ قلبي. وداعا يا طيب الطيبة، وداعا يا مكة، وداعا يا أهل الكرام، وداعا يا أرض الكرام، وداعا إخواني. نسأل الله أن يكتب لنا عودة إلى أرضكم الطيبة، الأمن والأمان والعز والنهضة والاستقرار والرخاء على سعودية الحبيبة. ربي خلقت الجمال وقلت التقوم، فكيف نرى جمال السعودية الحبيبة ولا نعشق؟ يا رب أعن هذا القلب العاشق على صفاق هذه الدولة العظيمة. يا رب أعني، يا رب، يا رب. ما شاء الله على جمال سعودية الحبيبة، ما شاء الله، ما شاء الله. أغادرك والحزن يعصر قلبي، فمتى رب لا تجعل هذا آخر عهدي يا رب.